أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من زوج كريم وأنزلنا من السماء ماء خلق السماوات بغير عمد ترونها صدق الله العظيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم
وألقي في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله الظالمون في ضلال مبين ولقد آتينا لقمان حكمة لشكور ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد صدق الله العظيم ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإن قال لقمان لابنه وهو تشرك بالله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني ولقد آتينا لقمانا فأن اشكر لله
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. صدق الله العظيم. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله حميد. وإن قال لقمان وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إذ قال لقمان لبني وهو يعظه يا بني لا تشرك يا بني لا تشرك بالله إنك لظلم عظيم. إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه. صدق الله العظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حمله أمه وهنا أباه حمله أمه أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. إن جاءك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما صدق الله العظيم. إن جاءك على أن تشرك بي ما ليس لك علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إليه واتبع سبيل من أناب إليه صدق الله العظيم. واتبع سبيل من أناب إليه واتبع سبيل من أناب إليه ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة صدق الله العظيم. يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماء
يا بني إنها إن مثقال حبة من خردل فتكن في صدر صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله صدق الله العظيم. يا بني إنها إن تكن قال حبة من خردل فتكن في صخرة فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله صدق الله العظيم. يا بني إنها قال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا ولا تصاعد خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا كل مختال
يقول يا بني أقم الصلاة ما وجدنا عليه آه
آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ نُمَتِّعُهُمْ قَلِيلًا ثُمَّ نَضْطَرُّهُمْ إِلَى عَذَابٍ غَلِيظٍ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمر من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم صدق الله العظيم ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام ما نفذ
إن الله عزيز حكيم ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج وسخر الشمس والقمر كل يجري وأن الله بما تعملون خبير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين صدق الله العظيم. إذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله
غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختان كفور يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا يا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام ويعلم ما في الأرحام وما تدري
نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير إن الله عنده علم الساعة وينزل وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير صدق الله العظيم.